وجبت التهاني والتبريكات، فهناك طفل في الطريق، لكن تجربة الحمل تختلف بحسب رصيد المرأة في البنك إلى حد كبير. سعيدة لأن هذا الفستان لا يزال يناسبني. اشتريته الأسبوع الماضي. لا أظن أنه يخطف الأنظار. لا أريده. هذا الفستان أفضل. أجل. يجب أن أكون متألقة. تبرع به. وهذا أيضاً. خذها كلها. بيتي، يبدو أن هرموناتك خرجت عن السيطرة. كلا، انتظري، يمكننا الذهاب للتسوق. هدف آخر وسنربح المباراة. هذا البنطال لا يناسبني. هذه الملابس ليست للحوامل. فأتمنى لو أستطيع شراء ملابس جديدة. ما الذي تنظرين إليه؟ كان الحل أمامي طوال الوقت. هذا جيد. ملابس زوجي مناسبة لي تماماً. هذا المسلسل رائع. آمل أن تعيده لي لاحقاً. بضع خطوات فقط. من الأفضل أن أبدأ التمرن. حان وقت التدريب، لكني لا أحتاج إلى الجيم. حسناً، أنا مستعدة. سأرفع الأثقال ببطء. هذا جيد. 1 و2. هذا التنظيف متعب. حسناً، حان وقت الانحناء. مرة أخرى. هذه الأرضية متسخة. لم أغير هذه الممسحة من زمن. هل اتسخت؟ بالتأكيد. سأنقعها في الماء. يجب أن أقوي ساعدي. أشعر بالعطش. وأنا مرهقة. أشعر بحر شديد. ما الذي أشتهي تناوله الآن؟ عزيزي، ماذا تريدين يا زوجتي العزيزة؟ شيء حلو. فهمت عليك. نوتيلا. كلا. ماذا لدينا هنا؟ انتظري، أظن أن لدي شيء سيعجبك، أو بالأحرى أشياء كثيرة. أي شيء لأم طفلي المستقبلي. وهناك المزيد في المطبخ. هل توجد جبنة هنا؟ كلا. كيف نسيت الجبنة؟ يا لغبائي. هذا غريب. أشعر بجوع شديد الآن. ماذا تريد يا جنيني؟ ربما شيء مالح؟ حبيبي، هل تريدين أي شيء؟ أشتهي أكل شيء. حسناً، 1 مرحة. رقائق البطاطا المالحة قادمة. إنها نكهتك المفضلة. يا إلهي، أين عثرت عليها؟ شكراً. بالعافية يا عزيزتي. ناديني إن احتجتي، سأكون في الخارج. كلا، انتظر، أريد شيئاً آخر. أريد شيئاً حلواً. سأرى ما يمكنني فعله. شكراً حبيبي. لقد أخفتني. ما هذا؟ حسناً، لقد طلبت شيئاً حلواً. رائحته مثل رائحة الحلويات. فراولة. هذا جيد. أحضر لي سمكة الآن. هل أنا سوق متحرك؟ سأتصرف. شهية. حسناً، صدت سمكة لك. ماذا أرى؟ هل تزعجك الرائحة؟
هذا الصابون السائل يخفي الرائحة. متى ستصل باتي؟ حسناً، إنها قادمة. أوه بيتي، أبقي عينيك مغمضة، مفهوم؟ بضع خطوات أخرى، لا تفتحيهما بعد. هل أنت مستعدة؟ مفاجأة، حفلة بيبي شاور. أوه شكراً حبيبي. لنكشف جنس الجنين الآن. لنفقع هذه البالونة. 1 2 3. مرحى. سنرزق بولد. لا أصدق ذلك. ولد أو بنت؟ لا شيء. حسناً، سأركز جيداً الآن. هيا يا كرتي السحرية، هل سأرزق بولد أو بنت؟ لا جدوى من ذلك. ستعمل هذه العصا. أها. ما مشكلتك؟ ستساعدني هذه البطاقات السحرية. هيا. لا أعرف. إنها لا تعمل. ولد بنت ولد بنت. ولد بنت. ماذا حدث؟ ولد أو بنت لا يهم. يا إلهي، هذا مؤلم. لماذا لا تجلس؟ مهلاً، هل أنت متأكدة من أنك بخير؟ عزيزي، آسف، إنه سريرك. تفضلي، هذا مخيف. لا تقلق، سأتجاوز الأمر. يا دكتورة، ساعدينا أرجوك، تحتاج إلى مساعدتك. هل المكان حار؟ هل أنت بخير؟ أنا بخير. لا أستطيع رؤية ذلك. ادفعي مرة واحدة وبقوة. حسناً عزيزي. يمكننا فعلها. يا إلهي. من الرجال. تنفسي. أنا أدفع. هذا مرعب. ماذا فاتني؟ هذه طفلتك، لماذا لا تحملها؟ هيا، تمالك نفسك. أجل، سأغيب عن العمل اليوم. أجل، زوجتي تلد. ماذا قلت؟ على الأقل هناك أحد يهتم بي. هل قرأت الإيميل؟ جيد جدا، تنفسي. سأحضر لك بعض الماء. تفضلي. لا أريده يا دكتور. قلت لا. حسناً، سأشربه أنا. أجل، أنت تقومين بعمل رائع. ها هو فلذة كبدك. شكراً. أنت امرأة قوية يا عزيزتي. أصبحنا عائلة صغيرة. هل تفضلين أن تكوني الحاملة الغنية أو الفقيرة؟ الإجابة بديهية، ولا تنسي مشاركة هذا الفيديو مع صديقاتك خاصة الحوامل. هل شاهدتِ هذين المقطعين؟ اشتركي في قناتنا حتى لا تفوتي فيديوهاتنا القادمة.